اهلا وسهلا بيكم في ساندوتش وحاجه ساقعه. النهارده هنعمل ساندوتش ستيك بالبيكون. هنطلع فاصل نرجع نشوف مكونات الساندوتش ونعمله. مكونات الساندوتش: ستيك مشوي، بيف بيكون، كرفس، صوص بشاميل خفيف شويه، وكريمه لباني وزبده. سخنا شويه زيت، نحط معاهم زبده، الكرفس بيطرى شويه، رشه ملح وفلفل، بيكون، بعد كده بشاميل، كريمه، نحط ستيك بس يسخن معاهم، بيكون، ستيك، نحط شوية من الصوص. كده الساندوتش جاهز، ساندوتش ستيك بالبيكون. هنطلع فاصل نرجع نعمل العصير. النهارده هنعمل كوكتيل مربى بالقشطه. المكونات: صوص فراوله، لبن، مربى فراوله، وقشطه معلبه. نجيب الاول الخلاط، نحط القشطه، مربى، صوص الفراوله، اللبن، نقفل ونخلط. كده الكوكتيل جاهز، كوكتيل مربى بالقشطه، ساندوتش وحاجه ساقعه بالهنا والشفا.